منذ 104 أعوام وحتى اللحظة لم يشتم العرب شخصا ولم يكره رجلا، كما هو الحال مع وزير خارجية بريطانيا الشهير آرثر بلفور، الذي كتب رسالة عام 1917 إلى البارون روتشيلد أحد زعماء اليهود في بريطانيا، أبلغه فيها بأن بريطانيا تؤيد إقامة وطن لليهود في فلسطين، فكان ما أسماه العرب الوعد المشؤوم لقيام دولة إسرائيل عام 1948. ما هي إلا أعوام حتى وجه العرب والفلسطينيون كرههم لطرف آخر، فها هي الولايات المتحدة تبرز قوة عظمى تدعم إسرائيل بكل شيء. فبعد 56 سنة من وعد بلفور في مجلس الشيوخ الأمريكي، وقف جو بايدن الرئيس الأمريكي الحالي بعد عودته من إسرائيل منتصف عام 1973 ليقول: لو لم توجد إسرائيل لتعين على الولايات المتحدة الأمريكية إيجادها. اعتقد الجميع أن كل شيء بات واضحا، بريطانيا من أنشأت إسرائيل، وأمريكا شيطانها الحارس الآن. 32 سنة أخرى مرت، فكان كتاب بعنوان مدون: لماذا أنشأ ستالين إسرائيل؟ للكاتب اليهودي الروسي الشهير ليونيد مليتشن. فحوى الكتاب الصادر عام 2005 يمكن اختصاره ببضع كلمات: لم تكن إسرائيل لتظهر إلى الوجود لو لم يكن جوزيف ستالين أراد قيامها. دوامة جديدة تضرب الساعين لمعرفة من هو المسؤول الأول عن قيام إسرائيل، أو على الأقل من أسهم أكثر في قيام هذه الدولة. واليوم بعد أكثر من 100 عام تظهر وثائق سرية تضمنها كتاب موسكو تل أبيب، وثائق وأسرار للكاتب المصري سامي عمارة، لتعيد النظر بأفكار شائعة حول دور وعد بلفور بقيام دولة اليهود بفلسطين، وتحكي بالتفاصيل كيف أنشأ رئيس الاتحاد السوفيتي ستالين دولة إسرائيل ولماذا. مال وبشر وسلاح. بدأت تسريبات لوثائق رسمية روسية كانت مصنفة قبلا على أنها فائقة السرية، تحكي بالتفاصيل ما قدمه السوفيات لتأسيس دولة إسرائيل، على نقيض الشائع حول تسبب وعد بلفور بقيام هذه الدولة. فبعد انتهاء الحرب العالمية الثانية عام 1945 خرج الاتحاد السوفيتي منتصرا، لكنه كان منهكا مدمرا غارقا بالديون. ليسارع اليهود الروس والأمريكيون لاستغلال الفرصة بتقديم ديون سخية لستالين، الذي عجز عن سداد ديون ب20 مليون دولار حينها، ما اضطره لعقد اتفاق كتسوية مالية تضمن إقامة وطن لليهود يكون على شكل جمهورية ذاتية الحكم في شبه جزيرة القرم. لكن ستالين عاد ليغير رأيه عندما انتفض تتار القرم ضد السلطة السوفيتية عبر مهاجمة قطارات كانت تصل محملة باليهود إلى عاصمة الإقليم سيمفروبول، حيث أرغموها على العودة دون نزول أي من ركابها إلى أراضي القرم. حينها أدرك ستالين خطورة تأسيس دولة يهودية ضمن أراضي الاتحاد السوفيتي. ومع استمرار ضغوط المالية الأمريكية اليهودية لتأسيس إسرائيل بالقرم عبر استغلال حاجة السوفيات لقروض إعادة البناء بعد الحرب العالمية الثانية، ظهرت الخطة البديلة السوفيتية الستالينية بتحويل الأنظار نحو فلسطين كوطن قومي لليهود، باستخدام وعد بلفور كوثيقة تسبق وعده لليهود بإعطائهم القرم. خطة ستالين تجاوزت إنقاذ جزيرة القرم إلى أطماع بتأسيس أول دولة شيوعية اشتراكية بالشرق الأوسط تحت اسم إسرائيل، ليلقي الزعيم السوفيتي الراحل بكل ثقله وراء مساعي تنفيذ وعد بلفور، ويبدأ دعم إقامة هذه الدولة في فلسطين بالمال والبشر والسلاح. وما كاد الأمريكيون يبدأون مطالبة ستالين بسداد قيمة الصكوك المالية، حتى كشف لهم خطواته التي اتخذها بالفعل لتنفيذ التزاماته، لكن تجاه إنشاء وطن قومي لليهود في فلسطين وليس في شبه جزيرة القرم.
ولم يطمئن قلب الأمريكيين واليهود حتى صارحهم ستالين بترحيله أكبر عدد من اليهود إلى فلسطين وتسليحهم بكل ما غنمه من أسلحة ألمانية على سبيل تسديد ديون الاتحاد السوفيتي المستحقة للوكالة اليهودية الأمريكية. وبحسب الوثائق الرسمية الروسية فإن ستالين وفى بكل تعهداته حتى قبل إعلان الدولة الإسرائيلية ب3 شهور تقريباً، إذ تضمنت أوامر ستالين حينها تسليح اليهود بفلسطين من أجل إنشاء دولتهم وضمان قدرتهم على تفريغ ما يصلهم من شحنات الأسلحة، إضافة لوضع استراتيجيات السيطرة على الأراضي الفلسطينية بالتزامن مع انسحاب بريطانيا التي كانت تحتل فلسطين آنذاك. وما أن تم إعلان دولة إسرائيل بعد انتصار ميليشيات اليهود على جيوش العرب، حتى وفى ستالين بآخر عهوده بأن يكون الاتحاد السوفيتي أول دولة تعترف بقيام إسرائيل حتى قبل أمريكا. الأمر لم يتوقف هنا، بل تابع السوفيات دعم إسرائيل بعد التأسيس، خاصة على المستوى السياسي والدبلوماسي، إذ اطلعت موسكو بدعم موقف اليهود بالأمم المتحدة عند مناقشة قضية الشرق الأوسط بعد إعلان قيام إسرائيل، وهو ما بدا جليا في تقرير للخارجية الإسرائيلية بعد اجتماعات الجمعية العامة للأمم المتحدة عام 1948 تضمن تفاصيل الدعم السوفيتي لإسرائيل بالأمم المتحدة، وأنهم يعملون في مجلس الأمن ليس كمجرد حلفاء لإسرائيل، بل بوصفهم مبعوثين يمثلون كل مصالح الدولة الإسرائيلية الوليدة. فيما كشفت وثيقة أخرى أن السوفيات قد استمروا بتقديم المعونات إلى ممثلي دولة إسرائيل لشراء المدافع والطائرات وإرسالها إلى فلسطين. انقلاب الهوى. مع حلول عام 1953 بدأ التحول في العلاقة بين الاتحاد السوفيتي وإسرائيل، إذ تشير الوثائق المسربة إلى أنه في أوائل يناير من ذلك العام أرسل ديفيد بن غوريون رئيس وزراء إسرائيل رسالة إلى أعضاء حكومته يصف فيها نظام الحكم البولشوفي في موسكو بأوصاف مهينة، بينها قوله: لا أقبل قطعيا النظام البولشوفي، فذلك لا علاقة له بالدولة الاشتراكية، بل إنه حظيرة للعبيد، إنه نظام قائم على القتل والكذب وخنق الروح البشرية وسلب حريات العمال والفلاحين، إنه استمرار أكثر صرامة وتطرفا من القيصرية الإمبريالية. حينها فقط شعر السوفيات بانقلاب إسرائيل عليهم وبدء الحملات العدائية ضدهم، قبل أن ترد أنباء لجهاز الاستخبارات الروسي عن نية الاستخبارات الإسرائيلية الموساد تفجير سفارة موسكو بتل أبيب، فقطعت موسكو العلاقات قبل أن تطرد أعضاء السفارة الإسرائيلية من أراضيها وتغلق سفارتها في تل أبيب. 6 شهور مضت على التوتر بين الجانبين قبل أن يصدر قرار مفاجئ باستئناف العلاقات، إلا أن التوتر ظل سيد الموقف بين السوفيات والإسرائيليين، وما هي إلا 3 سنوات حتى وقع العدوان الثلاثي البريطاني الفرنسي الإسرائيلي على مصر عام 1956 بعد تأميمها قناة السويس، ما شكل انعطافا بموقف موسكو من دون التخلي بشكل كامل عن دعم إسرائيل، حيث أعلن السوفيات وقوفهم لجانب العرب وخاصة مصر، لكن دون التراجع عن موقف موسكو الداعم لحق إسرائيل، ليس في الوجود في المنطقة فقط بل وفي استخدام قناة السويس أيضا. الأعوام التالية في الخمسينات أظهرت ازديادا بقوة العلاقة بين نظام حكم جمال عبد الناصر في مصر والاتحاد السوفيتي، حتى أن موسكو رفضت لأول مرة عام 1958 تزويد إسرائيل بالسلاح، ثم جاءت حرب 5 يونيو عام 1967 لتظهر انقلابا كاملا بالموقف السوفيتي من الصراع العربي الإسرائيلي، إذا اعتبرت موسكو الهجوم الإسرائيلي عدوانا غادرا على الجيران العرب. وفي حرب عام 1973 لم يختلف الموقف
الموقف السوفيتي من حيث دعم العرب ضد إسرائيل، إلا أن السنين التالية لهذه الحرب شهدت تغييرات كبيرة من السوفيات حيال إسرائيل، حيث بدأت العلاقات تتحسن باتجاه العودة لسابق عهدها. وبعد سقوط الاتحاد السوفيتي وخاصة مع وصول فلاديمير بوتين لحكم روسيا، بدأت مسيرة التسوية مع إسرائيل لتصل اليوم إلى علاقات متينة تشبه تلك التي كانت عليها عندما أسس ستالين إسرائيل في فلسطين. وأنت برأيك من المسؤول المباشر عن قيام إسرائيل على أراضي فلسطين؟ السوفيات أم البريطانيون أم الأمريكان؟ أم كلهم معا ومعهم كثير من العرب؟